في الأسابيع الماضية كان مع زميلنا العزيز الدكتور محمد الموسوي والدكتور أحمد الحربي اللي تكلم عن علاج الجيوب الأنفية بالكهوف الملحية. اليوم حبينا نتعلم شيء عن التدخل الجراحي لالتهابات الجيوب الأنفية، وأيضا نتكلم عن الشخير اللي يؤذي كثير من الناس. معنا الدكتور محمد فائق وهو استشاري أنف وأذن وحنجرة في مركز العيادات التخصصية، وزميل كلية الجراحين البريطانية في لندن، وعضو الجمعية الأمريكية للأنف والأذن والحنجرة، وعضو الجمعية البريطانية لجراحة الأنف. مساك الله بالخير اهلا دكتور فائق. وسهلا استاذ، مرحبا. بداية دكتور، يمكن كثير من الناس يعاني من موضوع الشخير. أنا بالنسبة أنا ما أدري إذا أشاخر بالليل وأنا نايم ولا لا، ما أدري، ما حد قال لي للحين. بس هذه مشكلة فعلا كثيرين يعانون منها اليوم، حتى يعني مو بس كبار السن، وايد من الشباب اليوم قاعد يعانون من موضوع الشخير. بالتاكيد بالتاكيد. شنو أسباب اللي تؤدي اليوم الشخص أنه يطلع هالصوت وهالألحان بالليل وهو نايم دكتور؟ الشخير اصبح من الحالات المألوفة في المجتمع المعاصر. نعم. ف يعني بحدود 40% من النساء يشكون من حالة الشخير للنساء. للنساء. وكذلك بالنسبة للرجال حوالي 70% من الرجال يشكون ايضا من حالات الشخير. نعم. فإلى أسباب عديدة حالات الشخير، والحالات اللي المسببة الرئيسية لها للشخير لا زال غير معروف. مو معروف وآخر اليوم. بالضبط. في من يتهم دائما السمنة، يقول لك السمين لازم هاي يشاف. السمنة من العوامل اللي تسبب اللي تساعد على زيادة الشخير، واللي هو أصلا موجود بالشخص، لكن الشخير مثلا يكون شخير خفيف. نعم. فوجود السمنة أو وجود مشاكل صحية أو وجود بعض التشوهات الخلقية الموجودة بالأنف أو الجيوب الأنفية اللي تسبب هاي المشكلة. ولكن في البحوث الحديثة أثبتت أن هناك وجود جين للشخير. جين. جين جين. جين الشخير. زين. وهذا الجين اللي يسبب، اللي يعتقد أنه هو السبب الأساسي في وجود الشخير. في بعض المرضى مثلا عندهم مشاكل موجودة في المجاري التنفسية. التنفس يكون عن طريق الأنف وعن طريق الفم، يدخل عن طريق الهواء. أي تضيق موجود في الأنف أو في منطقة الفم أو في منطقة سقف الفم، ترهل سقف الفم مثلا، فيؤدي إلى الشخير. بالفحص الدقيق هناك يجب هناك مناطق أخرى اللي هي تكون ما بعد المنطقة الخلفية للسان زين. إلى الحنجر. في بعض المرضى ما عندهم مشاكل بالأنف، ما عندهم مشاكل بالأنف، ولكن عندهم مشاكل باللسان. يعني منطقة خلف اللسان تكون أما راجعة إلى الخلف أو متضخمة. زين. أو منطقة أسفل اللسان اللي هو البلعوم، وأسفل البلعوم أيضا فيها تضيق. وحتى في بعض المرضى لاحظت أنه عندهم شخير من الحنجرة نفسها، في منطقة أعلى الحنجرة يكون عندهم شخير. فبالفحص الدقيق وخصوصا بالمنظار، فكل المرضى، معظم المرضى يعتقدون أنه الشخير يأتي من الفم أو سقف الفم. في حالات كثيرة موجودة هذا صحيح، ولكن في حالات أخرى اللي يكون الحنجرة هي تسببها. الشخير هو عدة درجات، 4 درجات الشخير. ولذلك العلاج علاج الشخير يتفاوت من مريض إلى مريض اعتمادا على درجة الشخير. يعني ما له سبب معين، لكن في عدة أسباب أماكن مختلفة ممكن مختلفة. تسبب مضبوط، موضوع الشخير. لكن كلام أنت صحيح. في لقاء قلت أنه تقدر تعالج الشخير في 10 دقائق. بالتأكيد. شلون تقدر تعالجه ب 10 دقائق بالتأكيد دكتور؟ في مركز العيادات التخصصية العلاج متوفر، وفي العيادة وبدون عملية وبدون جرح وبدون أنه هناك أكو من غير أي حتى عملية. تدخل جراحي، بدون أي تدخل جراحي. زين. بالعلاج يكون حسب منطقة الشخير. من تحدد منطقة الشخير، في هاي الحالة حيكون أنت عندك نسبة النجاح حترتفع عالية. إذا ما تحدد منطقة الشخير،
العلاج حيكون بنسبته قليله. نعم. ولذلك احنا في مركز اعداد تخصصيه نركز على مساله انه تحديد منطقه الشخير اولا، فالعلاج يكون ممتاز درجته عاليه وتحت التخدير الموضعي. التخدير هو في حد ذاته يكون عن طريق زرق ابر في سقف الفم عاده او في الانف والى اخره كتخدير موضعي. نعم. العمليه او الاجراء هي ليست بعمليه، ليس هناك جرح جراحي، لكن بالموجات الراديويه في سقف الفم. واذا الاخ المخرج يطلع لنا صوره للشخير